كشفت شركة الطيران بوم سوبرسونيك الأمريكية في معرض فارنبورو الدولي للطيران عن نماذج تجريبية لطائرتها المنتظرة أوفرتشار. وقالت الشركة الأمريكية إنه سيكون بمقدور الطائرة الطيران من نيويورك إلى العاصمة البريطانية لندن في وقت قياسي وهو 3 ساعات ونصف فقط. وأضافت أن طائرتها المرتقبة تتميز بتصميمها الجديد الذي سيتغير بشكل جذري وبتوفرها على 4 محركات إلى جانب عدد أقل من مقاعد الركاب مقارنة مع الطائرة التقليدية.